أيها الإخوة الكرام، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. في بالقلب فراغ لا يملأه المال، ولا تملأه المتع، ولا تملأه القوة. نحن بحاجة إلى الإيمان، لأن الله عز وجل يقول: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. الإنسان مجبول على حب وجوده، وعلى حب سلامة وجوده، وعلى حب كمال وجوده، وعلى حب استمرار وجوده. سلامة وجوده أساسها تطبيق منهج الله، وكمال وجوده أساسها القرب من الله، واستمرار وجوده أساسها تربية الأولاد، كي يكون هذا الابن استمرارا لأبيه. ابن آدم اطلبني تجدني، فإذا وجدتني وجدت كل شيء، وإن فتك فاتك كل شيء، وأنا أحب إليك من كل شيء. فلو شاهدت عيناك من حسننا الذي رأوه لما وليت عنا لغيرنا، ولو سمعت أذناك حسن خطابنا خلعت عنك ثياب العجب وجئتنا، ولو ذقت من طعم المحبة ذرة عذرت الذي أضحى قتيلا بحبنا، ولو نسمت من قربنا لك نسمة لمت غريبا واشتياقا لقربنا. ابن آدم اطلبني تجدني، فإذا وجدتني وجدت كل شيء.